كان مشى من هنا نهار 29. قال هو المحب الرجاء، ديما تابع الرجاء، ما كيتفرق من 10 سنين، من 10 ولد 10 سنين، ولد 10 سنين، ولد 10 سنين، ولد 10 سنين وهو مع الرجاء، ما كيخلي حتى شي في الارض الوطن ما يمشاش ليها. اليوم خرج للجزائر. اليوم ماشي ولدي بوحدي، لأنه هو ملي كيكون شي مغربي مشدود في شي بلاصة كيكون ولد المغاربة كاملة، ولد المغاربة كاملين، لأنه هو ولد في البلاد عند خوتو، شادينو خوتو، حكموا بقانون، هي كاي حاجة دار. ولكن هو ملي مشى لبلاد اخرى ويتشد، راه المسؤولية ديال المغاربة كاملين، لانه ولدهم اللي تشد، ماشي ولدي بوحدي. ولادي كاع دوك الدراري اللي تشادين دابا ما نسمحوش فيهم، لانه حنا مغاربة وما نسمحوش في ولادنا. وكنطلب السلطة المغربية ما تسمحش في ولادها كما ما يسمحوش هما في ولادهم. كيخص كما كيدخلوا هما ملي كيكون شي واحد ديالهم كذا ما يقفوش. حتى حنا بغينا السلطة ديالنا حتى هي تكون الغيرة، تكون فيها الغيرة على ولادها. قبل ما تخرجوا تابوناو في la chaîne ديالنا sur YouTube وبارطاجيو le contenu في les réseaux sociaux، وبلا ما تنساو ديروا j'aime. ولا بغيتو تشوفوا شاشة شوف تيفي، un simple clic في هاد le bouton، وما فيها باس الا خليتو شي تعليق تعبروا فيه على ارائكم، اقتراحاتكم وحتى انتقاداتكم.